منك نتعلم نسكت لك شيلها شيلهم. ما بينفع ما بينفع. مرحبا حبايبي، اليوم الله نخلي بابا يطبخ، بس حتصير أكبر مشكلة. واليوم قررنا إنه بابا يطبخ لأول مرة في حياته، بس المشكلة كبيرة، بس حتصير أكبر مشكلة. لا مو هيك، أنا قمت يمكن لاحق إذا أروح عالمطبخ، لكن رح تسمعوا صوت كتير رح تسمعوا صوتي أنا وبابا، مو صوت النواعين كتير. وانا رح كون المنقذ اليوم للكارثه اللي حتصير بالمطبخ. وانا راح اكون الضحيه اليوم. وأنا الحكم، والله يصبرني اليوم إنه ما أضحك. بابا اليوم رح يطبخ كشك بس بدون ما نساعده. هل رح يعرف يطبخ لحاله؟ بس إذا غلط كتير رح ندخل. بس شو يعني كشك أصلاً؟ يلا تعوا خلونا نشوف. شو يعني كشك اصلا؟ تفضل هلأ صار فيك تبلش. شكرا. اختار هاي البصل. شو رح تعمل أول شي؟ راح اول شيء اعمل البصل، جهز البصل وجهز المواد. تمام. شو عملت بابا؟ معقول تأخرت عليك 10 ثواني هيك عملت؟ هاتش. أول شي بس بدنا نقطع البصل، لازم نقطعه نمسك بوحدة من الإيدين هدي، والسكين الثاني بيكون بالإيد اليمين. لازم شوي شوي نقطعه مكعبات، نقطعه كمان مكعبات حتى يعطينا الشكل اللي نحن بدنا إياه. هيك بصير. اعطيني. يا سلام، بابا خلص صار شيف بالتقطيع. شو بهن عيونك يا بابا؟ تذكرت جدتي. يا سلام. وشو؟ يا حرام يا حرام بحل. الله يرحمه يعني. هذا ذكرني بنفسي انه عندي مناسبات اذا ما عندي شيء روح قطعوا بصل. اوكي بابا خلص. وين طنجة؟ وين رايح بابا؟ لازم تحطهم بصحن، بعدنا ما خلصنا تقطيع، لازم نخلص تقطيع الكل بعدين تروح تطبخ. المفروض نحطهم بصحن. لازم اوكي شطور. صار جاهز صحن البصل. اول صحن، برافو عليك بابا. هلا شو رح تعمل بابا؟ راح نقطع البطاطا. لا اول شيء لازم ننظف المكان برأيي مشان ما تختلط البطاطا مع البصل مع هالروايح يعني. لازم تنظفها بعدين. هن كلهم مع بعضهم راح ينطبخوا. طيب. اذا انت بدك تكون شيف حقيقي هاي خطوة. نظبط البطاطا اول شيء. لحظة سمحت، هي للتقشير. هي بتشيل كتير من البطاطا الموس. اوكي. هي القشارة هي اللي مضبوط انك تشتغل فيها. وما كتير تنحطى، هي نحن بدنا نشيل قشرة رقيقة من برا. الفنان والله شوفي كيف بيكرج كرج ما شاء الله. كان بطاطا سهلة. يا ريت الطبخ كله بطاطا تقشير. عيني على البساطة. تطبخ لي جبنة وزيتوني وتعشيني
بطاطا. انا راح اغسلهم بالاول قبل ما اقطعهم. اوكي انتوا بالفتره هي اضفوا لي الطاوله. بعد ما تقطع بتتغسل بتصير لونها سوداء. تقطيع البصل نفس الشيء، رايح فيها ايدك شوي. ايوه يا عيني. بابا هلا بعد ما كمان بنيه جبناه من اليابان نحن، هسه بنيه اختي دلع جابته من المانيا، وهذا كمان، اما هذا نحن جبناه من المانيا بس سافرنا على المانيا اول مره يعني، وهذا من اليابان نحن على ديزني لاند، وهذا من المانيا نحن جبناه البانيا، وهذا من المانيا اختي دلع جابته، من اليابان معلقين على الشجره، هون عندنا لانه بابا طول نحطهم، وهيك بابا خلص، يلا نحطهم بالصحن بابا. يلا نفس الطريقه تبع البصل. اي نعم. تعلمت. مو من هاي الجهة، من الجهة الثانية لأنه بيقعوا من هون. نفس من الجهة الثانية. وانا بقول لحالي ليه كله شيف بيكون اكتره رجال مو نسوان؟ لانه متعب تقشير البطاطا والبصل. كل مرة أنت تطبخ لها بدل من ماما. عشان كمان يعرف قد ايه ماما بتتعب بالطبخ. اي والله مو سهل. طبخ. خالصين البطاطات بنحطهم جنب البصلات. نسينا الثوم. ايوه انا هيك بشوفه. طيب أنا حلمي طبق هالشي اللي بشوفه. أول شي بنقطع الثوم، بعدين هيك بنشيل هاي. ثوم. بلا هي بتطلع طيبه انت حدد. اوكي خليهم بنحط لحد مين انتوا طلبتوا كشك. نشوف مكونات الكشك. اول شيء نحن بدنا البصل موجود، الثوم، البطاطا. ولا بنحط لهم اول شيء زيت. أنت اعمل اللي بتعرفه. زيت اعطوني زيت. بنحط البصله. نشغل الغاز اول شيء. راح اشعل الغاز. هي صح. نستنى الزيت ليغلي ولا نحط بنحط البصل. سوري ها. البصل نحط البصل. يا عيني على البصل. طبعا الثوم لازم، الثوم والبصل لازم. الحمد لله في مين عم يذكرك؟ ذكريني خلاص. سو عم نساعده لبابا، عم نعبي له شوية بصل عم شوية مي لانه عشان ما ياخذ وقت طويل. طبعا نحن ما حط القورمه بالاول، ما خليناها صح، لانه اصلا هي صايره ما بدها شيء يعني دغري حنضيفها. بس كثير هيك. ايه ماسة ساعدي بابا شوي. ايه معلش حرام بابا يعني. ليه؟ بيتغير. ليك مبين كثير ني معك. بعد بيتغير؟ يا سلام. هلا شو يرغي. مرحبا. صاروا حمر تعالوا شوفون. ولا لا؟ ولا مو حمر هدول؟ ان شاء الله على الطريق. في امل. اعطوني رغيف خبز لو سمحت. زين رغيف خبز. بدي اسمه خبزي بس. حرام عليك بدنا ناكل من الجوع اليوم صايمين. بدي دون. رح نطلب طلبيه. بس دير بالك. حتى أنا مجهزة. أنا اليوم واثقة كثير بقدرات بابا يعني. ما اعطيني خبزي صغير بس. يعني صار فينا نحط البطاطا ايوه ولا بعد شوي بس شوي. استنى بعد شوي. لانه لازم يصفروا صح؟ لا
مسكين لما بطبخ الطبخة بشوفها ناقصة شيء بيجي بالخبز على الطنجرة وبياكل. من زمان بعملها هيك. طيب كتير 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 كتير. يلا شوف بطاطا. يلا. يلا. ايوه. خلاص. بدنا ايدك بدك تفهمنا؟ ايه رنود كتير ولا شوي؟ شامي الريحة؟ طيبة؟ أنا دقتن أكلت لقمة دلوقتي. والله رح تطلع أطيب أكلة. يا سلام، الشكل جميل جدا والريحة كتير طيبة. سمعت النصيحة؟ عم تشتغل صح. طبعا. معلم منك انت تعلم والله انت نتعلم. انا حاجه بدي احكيها هلا بغير. جاهز ولا شو؟ قال في وحدة صوتها كتير تخين، كل ما يتقدم لها عريس بس يسمع صوتها يهرب. ايش الام قالت لها؟ يا ماما بس يجي عريس خففي صوتك وخليكي حنون وانا رح اسالك. اجا مره عريس، اجت امها حكت لها انا رح اسالك سؤال انت بتجاوبيني عليه، بتروح على المطبخ تساليني عنه. راحت البنت على المطبخ قالت لها امها ماما وين الطنجره؟ قالت لها حبيبتي الطنجره عندك بالمطبخ في الزاويه. قالت لها والله اجى العريس طفش وهرب. احترقوا قرأوا البصلات. شو عم نحكي صرنا ساعة نحن نشغل وهو يحكي لي نكت ومدري شو بعدين خربت البصلة. بدك مي؟ لا انا صرت شاطر، اول كشك بنحط بعدين المي، بس لندوق لازم ندوقها. ايه بتجنن. طعمت الثوم. هون بابا خلصنا نص الطاقات بالتذوق تبعه. لا بعد في شوي. بعد ده؟ بدي شوي هيك شويه مو الكشك يعني هلا الكشك؟ لا الكشك بعد شوي بس. باودر الكشك؟ طبعا هات باودر الكشك. كم ملعقة؟ انا بحط. هاي مو نفسها دقت فيها بتمك؟ لا ما بدك مش دقتك تمك؟ لا بايدي. طيب هذا هو الكشك الاصلي. رح نحط نحن نحط 4 شوي. 1 لك شو كشك ماسة شو حطيتي لبابا؟ طحين. الطحين. يا بابا كيف بتحبط تعمل طحين والكشك؟ يا بابا حبت الطبخة. انا حطيت الطحين معي. لك شيلها. شيلهم. ما بينفع بابا خرب الطبخة. الله يسامحكم. خفف الغاز. الطحين مثل الكشك. لك هذا هو لخبطة الطحين لخبطت ما صعدته يعني. معلش يا بابا لخبطت ماسة. يلا ما اصلا الطحين مكوناته قريب من الكشك. انت ليش ما بتعرف؟ انا بعرف. هاي ريحة الكشك طبعا. يا سلام. 2 3 شو 4 رح احط اني 4 معالق ونص بس مبدئيا. لا مرة واحدة. اوكي وهلا اوه سخنين. الجلافز. المي السخنة جاهزة. حطهم كتة وحدة. لا لساتهم بده ما يجيب المي لو سمحت يا ماسة. هلا كشك هاي مو كشك هاي نص من الكشك. هلا رح ندوق ونشوف. يا ماسة نطفي اصابعك لان رح تاكلي اصابعك ورا الاكله. اطيب اكله كشك رح تاكلوها
والله انا خايفه يصير معي هذا السرطان. لا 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 لا. لا هيك صاروا الاكلات اللي يسمونا بعد شوي. لحظة لحظة لحظة. تاراتاتا. يا سلام. يلا عاد حملنا يوم على الطاوله. حاضرين. نسينا نلبس الجلاب. ايدي احترقت. شو حرام حرام. يجلس. عطسني بنصهم كمان. مش انت كنت ترتا. اسكب لك صحنا جميلا. ام غراف. لي بيض انا حدا بده ياكل معي. بس لا بابا رح يصب لنا اطيب كشكات عملهم. بصراحة الشكل كتير كتير حلو. الشكل بيخدع احيانا. لا لا تفضل. تحكم على الكتاب من غلافه. ليس غلافة، رائحته. وأتوقع رائحته وطعمه. انتظروا طعمه الآن. الحكم للطعم. الحكم للطعمة. يا رنود الحكم للطعمة. تعالي. شو طعمها؟ للطعم. بفكروا طعم. طعم. مرت لك اياهم ندوقيهم. صراحة رأيك الصراحة. بعد وحدة تانية مشان تشوفيها. شو؟ طيبين صحتين وعافية. بعد ندوقيهم مرة تانية؟ يا أخي. هلا الطعمة مو سيئة، بس في شي غريب هيك حاسة نفس طعمة الفطاير. بس نعمل فطاير هيك حاسة طعمة عجين. طعمة كشك بس مع شيء غريب. شو مم. هو يا ترى؟ خبروني شو عمل بابا؟ طحين. انا شلته طحينات. بعد ما دابوا شلته. الشيف لازم يميز الطحين من الكشك، صح يا معن؟ لا. وهذا درس إلك عشان تتعلم المرة الجاي. مو أي شيء بيعطوك إياه الصغار تروح تحطه فورا بالطنجرة، لازم أول شيء تتذوق. معروف الشيفات بيذوقوا صح؟ ما بيلخبطوا، أحيانا بيحطوا كانت تتذكر ملح إنجليزي وملح مدري شو، مثل ما صار مع أبو غالب صار مع أبو سليم. الحمد لله ما غلطنا بالملح الانجليزي. أيوة. طحين. حتى الطحين والكشك بتشابهوا لدرجة الصفر 100% هم بيشبهوا بعض. بس ما في. الطعم يفرق. ايوه، فلازم شو عملت انا؟ عملت تيست قبل ما تحطهم او شميت، اعتمدت على احدى الحاجتين. بس مو ملام، انت بعدك شايف مبتدئ صح؟ هي اول مره مضبوط؟ اول مرة. ايه، واكيد تعلمت من هالتجربه. تعلمت كتير بس انا متشوق كتير لابدا اكل. طيب برايكم يا بنات، بابا نجح يا ماسا نجاح كامل او نص نجاح؟ من حيث الخطوات ايه، بس من حيث الطعم شبه ايه. بس أيوة. لا نوعا ما لا. ايوه يا رند، انت اكلتي ذقتي اكلات بابا اللي طبخهم الكشكات، اعطيني رايك. بابا نجح عادي، نجاحه عادي او مو مشكله، المهم انه يتعلم من اخطائه؟ نجاح عادي، بس النظر آدمي لازم يتعلم منه إنه يتأكد إنه هذا هاي نعيشه، هاي المكون منيح أو منيح، وكمان لازم يشم الطعمة إنه قبل ما يحطها ايوه على النار. برافو عليك، يشم ويتاكد من الريحه والطعمه قبل ما يدخل هاي، لانه هو اعتمد على وكمان ماسا اصلا ما بتعرف بالطبخ وكمان شغلة مهمة، والكشك. لازم كمان أي حدا بده يعمل أكلة لازم يتأكد إنه الأشياء اللي حنحطها على النار أو بالطنجرة لازم نتأكد من الصلاحية. الصلاحيه والاستخدام. مو مثل مين هو ابو سليم؟ يا أبو غالب ابو غالب حط على اكلات ابو سليم، ابو سليم ضيف الناس، شو صار فيهم؟ وجعان يعني وجعان بطنهم. وليه على حالي الحمد لله انه مو حاطط لنا ملح انجليزي. ايه طيب. يخرب بيته على الطعمة. صراحة ما كنت غلط المناظر، أنا خلصت طحن بس لأني ميتة من الجوع، لأنه الحمد لله صار لنا 3 ساعات عم نتصل بابا لنخلص الأكل، وبالأخير طلعت يعني نوعا ما طيبة، بس كثير مالحة وطعم الطحين واضحة فيها، بس إنه مو أهم شيء بالآخر. إذا بدكم تشوفوا بابا
عم يطبخ لنا اشياء اصعب واطيب اكتبوا لنا بالكومنتات. ابدا لا لا نو واي. بدنا نروق، بدنا نهدى شوي على بعض نروق. انا مش ونطبخ لنا حنجرب شوي. ما تنسوا اشتراكوا بالقناة. لانه الجاي احلى بكتير. وتحطوا لنا لايك وتعليق، وشو بدكم يعني نعمل فيديوهات الجاية. يلا باي. باي. رح ارجع اطلب دليفري بقى. باي باي. باي. انتظرونا. باي باي.